أنا محمود خالد. النهاردة هنحل مع بعض الأسئلة اللي على موقع جمال تك بالنسبة لكورس السي. هندخل مع بعض على الموقع، اكتب جمال تك، ادخل على الموقع، ادخل على كورسز سي بروجرامينج، حل الأسئلة اللي على lesson 2 بصورة رقم 2. السؤال بيقول لنا برنامج يسجل رقمين في متغيرين ويطبعهم. تمام، احنا طبعا بنحل الأسئلة على موقع ريبل. نيجي عند جوجل نكتب ريبل اي تي، هنيجي عند الريبل اللي احنا عملناها المرة اللي فاتت اللي هي كيو استفهام دي. نغير ده سؤال ونكتب السؤال الجديد، نمسح السؤال القديم. المرة اللي فاتت احنا حجزنا متغير واحد وحطينا جواه قيمة واحدة وطبعناها. المرة دي عايزين نحجز متغيرين ونحط جواهم كل متغير قيمة ونطبع كل قيمة لوحدها. هنحجز الأول متغير من نوع انت ده معناه ان الرقم اللي هتحجزه جوه المتغير ده رقم مكون من خانة واحدة، مش خانة عشرية زي 2.3. لا، هو انتجر معناها هتطبع رقم مكون من خانة واحدة اللي هو الاتنين فقط. هنا بنحجز المتغير من نوع A. بعد كده بنسجل اسم المتغير، انا هسميه مثلا B بيساوي 6 سيميكون. ده اول متغير كده حجزناه، حجزنا متغير من نوع int اسمه B، المتغير ده بيساوي 6. نحجز متغير كمان int C equal 12 سيميكون. متغير تاني حجزناه اسمه C، المتغير ده بيساوي 12. نيجي نطبع المتغيرين مع بعض. هنكتب أمر printf عادي، هنكتب جواهم البرسنتج دي، ده بالنسبة للمتغير الأول اللي احنا هنطبعه. طيب برسنتج دي واحدة معناها إن أنت تطبع متغير واحد، فنكتب برسنتج دي كمان. ممكن بين الاتنين نعمل باك سلاش ان علشان ينزل سطر بعد أول متغير يطبعه من هنا. بعد كده نيجي ندوس كوما ونكتب اسم المتغير اللي احنا هنطبعه اللي هو البي كوما سي سيميكون. نيجي تريسنج مع بعض على الكود. احنا حجزنا متغير من نوع int، المتغير ده اسمه b، جوه المتغير ده قيمة اللي هي 6. حجزنا متغير كمان من نوع int، المتغير ده اسمه c جواها قيمة 12. استخدمنا أمر printf علشان نطبع القيمة اللي جوه المتغير. في بين الدبل كونديشن بنكتب برسنتج دي، ودي بتؤشر على أو بتدل على إن الطباعة هتكون عبارة عن رقم، فبنستخدم لها برسنتج دي. وعملنا باك سلاش ان علشان ينزل سطر بعد ما يطبع الرقم الأول. بعدين كتبنا برسنتج دي كمان عشان المتغير التاني. هنا كتبنا بي وسي. ليه الترتيب؟ لأن هنا برسنتج دي مش لازم ترتيب فيها، هي كده كده الاتنين زي بعض.
ولكن اللي بيحدد انت هتطبع ايه في الاول اللي بتكتبه بعد الكوما او بعد الدبل كوتيشن، بتحدد انت هتطبع ايه في الاول. فانا هطبع السي، كتبت البي، هطبع البي سوري، وبعدين هطبع السي. ده الترتيب اللي انا عايز اطبعه. ممكن هنا نكتب سي عادي وهنا بي ونجرب. طبع 12 وبعدين 6، وفي الأول احنا عاملين الستة وبعدين عاملين ال12، يعني هنا ترتيبي هنا غير ترتيب للطبعة بي. ده بيعتمد على ان انت بتكتب ايه في الأول في أمر برنت اف اللي انت هتطبعه. فأنا هغيره، هخليه هطبع أول حاجة البي، تاني حاجة السي. جرب تاني، فعلا طبع 6 12. ده الرن الأول، ممكن نمسحه نكتب رن تاني. طبع فعلا 6 و12. ده كان الحل بتاعي. لو عندك أي حل مختلف ممكن تسيبه في الكومنت.